اسمع كالآتي، اسمع هذه القصة وأعطني سمعك. لحام كان يبيع اللحم وينظر إليه، وبعد ذلك يقوم بشواء هذا اللحم، والرائحة الزكية تخرج من ذاك المحل إلى المدينة وسكك المدينة. عبق اللحم للجائع أجمل من أي عطر. الجائع يرى رائحة اللحم تسوى الدنيا وما فيها. فرجل كان متعب فقير مشى مع تلك الرائحة فوقف عند باب ذاك اللحام الغني المترف ويشتم رائحة اللحم، عسى أن يكسر قلب ذاك اللحام فيعطيه القليل من اللحم، أو لعله أن يشبع نفسه برائحة اللحم. مسك هذا اللحام ذاك الرجل وقال: ويحك، تقف وتتلذذ برائحة اللحم ولا تدفع لي؟ كان جشعا نصابا محتالا. جره للقاضي، وقف أمام القاضي فقال ذاك اللحام للقاضي: سيدي احكم بالعدل، فالله وضعك لتحكم بين الخلائق بالعدل. وقف هذا الرجل أمام محلي يشتم رائحة اللحم الطيبة ولكنه لم يدفع شيئا، ألم يتلذذ؟ نظر القاضي لذاك اللحام الذي امتلأ قلبه حقدا وجشعا. قال القاضي: بل سيحاسبك. أخذ القاضي صرة من المال وقام بهزها. قال للحام: أتسمع صوت المال؟ قال: نعم. قال: واحدة بواحدة، هو اشتم رائحة اللحم وأنت سمعت صوت المال، فها هو قد دفع لك ما اشتمه. وذهب ذاك الجشع. سيدي دعك من القصة، روي ضعف، صحيحة ضعيفة، لكن العبرة أن القاضي أراح دماغه. هناك قضايا لا تحتاج للرد، هناك قضايا ومسائل حينما ترى الإنسان يتكلم بها وترى أن الجهل يعلو فالصمت عنه فضيلة. راحة العقل يا سادة في كثير من الخطابات الدينية هو ترفع ورقي بعقلك. هناك أمور لا يصدقها حتى الجاهل تنسب للدين، الترفع عنها سيادة لعقلك. فيا سيدي لا يصلح مثلا الحاكم أن ينزل من عرشه ليناقش هذا وهذا بقضايا سلعة تخص دجاجة، أو ليناقش هذا وهذا بخلاف مع زوجته، لا، فكل ميسر لما خلق له. وضع القضاء، وضع الحكم، وضع القوانين ينظم هذا الأمر. كذلك العقل له السيادة. من المؤسف جدا أن نجبر العقل على أن يصدق الأساطير والخرافات بزعم أنها من الدين. من المؤسف جدا أن نضع العقل تحت أقدامنا ونقول الله أمرنا بهذا. أنا لا أصدق أن الله عز وجل شانه جعل مناط الإسلام تكليفه بالعقل، ثم لما ندخل الإسلام يسلب منا العقل. تناقض. بل أراد الله مناط الإسلام العقل وجعل شرائع الإسلام توافق العقل، لا أن تضطهد العقل. كما أن شرائع الإسلام تحفظ النفس وأيضا تحفظ العقل. وأعظم حفظ للعقل يا سيدي هو أن تحترمه، أن تجعل لسيادة العقل مكان. فيا سيدي ليس كل أمر أجعل العقل ينحدر لأسفل السافلين بحجة أن هذا من الدين. نعيب على كثير من أساطير سواء كانت الأديان الأخرى كالمسيحية واليهودية والبوذية ونعيب، ونحن نملك أيضا أساطير كثيرة. سيدي العين بالعين والسن بالسن والبادي أظلم. علينا أن نرتقي بالإسلام، ذاك الإسلام الذي نفتخر به، الذي أخرج ابن سينا، أخرج العلماء، أخرج الحسن ابن الهيثم، أخرج علماء نافسوا الشرق والغرب، أخرج علماء إلى الآن تدرس علومهم في الغرب. هذا الإسلام الذي احترم العقل أخرج أولئك العقلاء. والإسلام الذي تعشش به الخرافات وينتشر به الجهل سيخرج لنا مجموعة من المشعوذين والسحرة الذين يتمسحون باسم الدين ويتلصصون على أموال الدين باسم الدين. حينما كان الإسلام يحترم العقل برز العلماء، وحينما أصبح الإسلام تنتشر به الخرافات والجهل برز الشعوذة والمشعوذين. نحن لله الحمد في هذا الجيل اليوم تجد أن الشعوذة قل تصديقها عند الناس، تجد أن أولئك الذين يزعمون أنهم يعالجون بالسحر
قلوا عند الناس. كنا سابقا ربما تشاهد القنوات التلفزيونية أولئك الساحر وهذا الساحر والمشعوذ يتصل به الناس وكذا وكذا. اليوم قلت جدا عبر وسائل الإعلام. كنا سابقا ربما تجد فلانة ذهبت إلى شيخ ليكتب لها، وآخر تريد حجابا، وآخر تريد كذا. اليوم خفت هذه الأمور بل كادت أن تضمحل. السبب الجيل القادم. هذا الجيل رقى بعقله وارتقى، علم أنه لن يصبه إلا ما قدر الله له، وعلم أن الله يحترم الأسباب، وأن الله ملك الملوك شرع لهذه الدنيا قوانين، ومن قوانين ملك الملوك الأسباب. لهذا يا سيدي إياكم أن تسفهوا عقولكم، اجعلوا العقل يرتقي. لا تستطيع ولن تستطيع أن ترد على كل جهل. يا سيدي الصراخ هم للضعفاء وهو للضعيف. يا سيدي أحيانا نصرخ لنخيف الألم، أحيانا نصرخ لنخيف العدو. يا سيدي سياسة الصراخ منذ وجود البشرية هي لإخافة من أمامك وإن كان أقوى منك. في الحرب نصرخ لإخافة العدو، حتى المرأة في وضع الولادة تصرخ لتخيف الألم وتزيل الألم وتواسي نفسها. يا سيدي إياك ثم إياك أن يأتي العقل ليصرخ. إذا صرخ العقل فأنت تريد أن تكن موطن الضعيف. إياك، العقل لا يصرخ، يتكلم بالحكمة والمنطق. اعرضوا ما شئتم من أقاويل عقولكم، والعقل هو الذي يحكم. عقل جعلني أرقى السماء، وعقل جعلني أغوص في البحر، وعقل جعلني أشق الجبال، وعقل جعل علم حديث طفل الأنابيب زراعة الأعضاء. ثم لا أحكمه على خرافات، لا أحكمه على ما أسمع، لا أحكمه على ما ينسب لي وللدين، لا أحكمه على ما ينسب لله رب العالمين. ما هذا الجهل؟ اسمع، لولا تشريف الله للعقل لما جعل من شروط التكليف بالإسلام العقل. فالإسلام لا يتعلق بشيء لا قيمة له، فجعل الإسلام يتعلق بأول قيمة فيك وهي العقل. واستحالة أن يكلفك الله بالإسلام ويجعل من شروط التكليف العقل ثم يريد منك أن تضع عقلك تحت قدمك. فكونوا كالقاضي، اسمعوا صوت الجهل وردوا عليهم، فإما بعلم يروي جهلهم فيذهب أو يغسل جهلهم فيذهب، وإما أن تفعلوا كما فعل القاضي.